الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، استمعوا إلى خوارج السلفية الوهابية، أسياد خوارج السلفية الوهابية الفوزان، هذا صالح الفوزان، وكيف بهذا الكلام استطاعوا خداع العوام المسلمين، خداع السعوديين، خداع المسلمين في الدول العربية، خداع الغرب، خدعوا المسلمين بهذه الأشياء. تعالوا نستمع حول مصطلح الوهابية. اللغة العربية ما قالوا الوهابية لأن عبد الوهاب ليس له فيها أي مجهود، اللي هو والد الشيخ، وإنما هي دعوة الشيخ محمد ابن عبد الوهاب، فكان الحق أن يقولوا المحمدية. إذا قالوا المحمدية صار معناها أنها على طريقة محمد صلى الله عليه وسلم، وهم لا يريدون ذلك. فالشيخ إنما دعا إلى عقيدة السلف، ولم يدعو إلى عقيدة ابتكرها هو من بنفسه، وإنما جدد. طيب، خلينا مع هذا الكلام بس البدائي. هو يرفض مصطلح الوهابية. ليش؟ قال الأصل أنه يكون طالما أنه اسمه محمد يقول الطائفة المحمدية. طبعا الطائفة في الآن الطائفة الأحمدية، الطائفة الأحمدية وهي القاديانية، كذلك تسمي نفسها الطائفة القاديانية الأحمدية. صاحبها والمؤسس لها ادعى تقريبا النبوة، ادعى أولا المهدية وبعدين ادعى النبوة. فيقول لك ايش الأصل أنها تكون محمدية. ليش؟ لأنه وهابية ما هي إلا نسبة لأبيه. لا، هو أصلا عرف محمد بن عبد الوهاب، هكذا عرف محمد بن عبد الوهاب. كذلك مثلا الإباضية عرفت بهذا. ليش بالإباض؟ لفلان الإباضي، محمد بن إباض تقريبا أو هكذا اسمه. إذن الاسم الأخير مش محمد. وهكذا بقية الطوائف، يعني الكرامية منسوبة إلى شخص اسمه فلان ابن كرام تقريبا هكذا. الجهمية صفوان ابن جهم. فتنسب الجماعة إلى المصطلح المشهور للشخص، سواء لقب أو اسم والده. فمحمد بن عبد الوهاب هكذا عرف، محمد بن عبد الوهاب، محمد بن عبد الوهاب، مثل كما قلنا صفوان الجهم أو ابن جهم فصارت الجهمية. الكرامية محمد ابن كرام تقريبا أو ما أدري اسمه كذا، فلان ابن كرام الكرامية، وهكذا. لكن هؤلاء كيف يلبس على الناس؟ كيف يغطي هذه الفضيحة؟ هم طبعا ليش هاربين من مصطلح الوهابية؟ لأنهم لو اشتهروا بمصطلح الوهابية لكان هذا المصطلح مقزز في قلوب وفي عقول عوام المسلمين، ولما صارت لها صولة وجولة في الدول العربية والإسلامية. فكيف يفعلوا؟ تبرؤوا من هذا المصطلح ونشروا على أنهم أهل السنة وأنهم السلفية، أتباع السلف. حتى أنه يقول لك مثلا السلفية هم أتباع السلف، مع أن حتى مصطلح السلفية أصلا لم يوجد لا في عصر السلف ولا بعد عصر السلف. يعني تصور علماء أهل السنة والجماعة على مدار 10 قرون ما حد نطق كلمة سلفية، وأنه من أتباع السلفية، وأنه جماعة سلفية. كل شيوخ الإسلام، شيخ الإسلام النووي، ابن حجر العسقلاني، جميع الحفاظ والمحدثين والفقهاء والأولياء والصالحين كلهم لا أحد نسب إلى نفسه السلفية وأنه من أتباع السلف. اشتهروا بأنهم أهل السنة حتى يميزوا من بين الفرق الإسلامية، المعتزلة والشيعة والخوارج وغيرها. لكن هؤلاء هربوا من مصطلح الوهابية. طبعا مصطلح الوهابية عرف به محمد بن عبد الوهاب في وقته وفي حياته، يعني ما يستطيع والله خوارج السلفية الوهابية أن يهربوا من هذا المصطلح. لاصق بهم منذ عصر محمد بن عبد الوهاب. أول من ألف ضد محمد بن عبد الوهاب شقيقه الشيخ سليمان بن عبد الوهاب. ايش سمى المؤلف حقه؟ الصواعق الإلهية في الرد على الوهابية. هو يرد على أخيه. من هم الوهابية؟ إذن عرفت الوهابية في عصر محمد بن عبد الوهاب. محمد بن عبد الوهاب ما تبرأ من هذا المصطلح، وأتباع محمد بن عبد الوهاب ما تبرؤوا من هذا المصطلح، وعرف به محمد بن عبد الوهاب وأتباع محمد بن عبد الوهاب. لكن اليوم هؤلاء الخوارج يريدون أن يزيدوا على المساكين العوام،
ولذلك حتى أرى في بعض خوارج السلفية الوهابية في بعض التعليقات، والله ما زلت أرى سدق وحمقى إلى هذه الدرجة، أقول لك ما فيش وهابية، إيش من وهابية؟ طيب تعالوا نستمع الآن، خلونا نكمل هذه وبعدين نستمع إلى فهو مجدد وليس مبتكرا. هو مجدد، هو طبعا محمد مجدد للعقيدة، هو مجدد حقيقة. أنا أعترف أن محمد بن عبد الوهاب النجدي جاء مجدد، لكنه ما هو التجديد؟ جاء مجدد لإيش؟ جدد الكفر والشرك والزندقة والتشبيه والتجسيم في البلاد العربية والإسلامية. هذا الذي جدده محمد بن عبد الوهاب، جدد المروق من دين الإسلام. النبي صلى الله عليه وسلم حينما تحدث عن هؤلاء الخوارج بماذا أخبرنا عنهم؟ أخبرنا عنهم أنهم يمرقون من الدين. إذن هم مرقوا من دين الإسلام بنشر عقيدة المروق من دين الإسلام، وهي عقيدة التشبيه والتجسيم، القدح بالذات الإلهية والزندقة والتي هي القدح بالذات المحمدية. فنشروا عقائد التشبيه والتجسيم والزندقة والكفر والتكفير للمسلمين. هو جاء ليجدد، هو جاء وجدد مذهب الكرامية التي كانت في عصر السلف، هو جاء وجدد منهج الخوارج الذين كانوا في عصر السلف. إذن جدد مذهب الكرامية عقائديا، وجدد منهج الخوارج منهجا وسلوكا. ولذلك كانت شر الخلق والخليقة بنص حديث رسول الله هذه الجماعة السلفية الوهابية، لأنها جمعت ما بين عقيدة كفرية وهي عقيدة الكرامية وبين منهج الخوارج، والخوارج كلاب أهل النار. هي جمعت بين هذين الشرين، الخوارج والكرامية. طبعا الكرامية التي تقول أن الله في السماء بذاته ينزل ويطلع جالس على العرش بذاته. وزاد محمد بن عبد الوهاب على هذا أنه جدد ضلالات ابن تيمية. ابن تيمية هذا الذي جاء بضلالات أكثر من 70 مسألة، كما قال الإمام الحافظ العراقي الذي أخبرنا بأن أكثر من 73 مسألة ضل بها ابن تيمية، وانحرف وشذ عن السلف وعن جمهور أهل السنة. فهو طيب اندثرت هذه العقائد، عقيدة ابن تيمية نفسه اندثر، كان يذكر بأقواله وبمواقفه التي هي مواقف إسلامية، كموقفه ضد التتار وغيرها، وموقفه ضد النصارى، لكنه اندثر عقائديا، اندثرت عقائده محمد بن عبد الوهاب. ولذلك حتى يعني حينما تقرأ سيرة محمد بن عبد الوهاب وتاريخه في كتاب هذا ابن غنام الذي هو أصلا تلميذ محمد بن عبد الوهاب، تقرأ أن محمد بن عبد الوهاب كان مولع بقراءة كتب ابن تيمية وأقوال ابن تيمية. فماذا فعل؟ حينما تولع بقراءة ضلالات ابن تيمية وانحرافات ابن تيمية، بعد ذلك حينما أخذته بريطانيا وغسلته هكذا وجعلته يعني خويدم لها، سمسار من سماسرها في الجزيرة العربية، وقالت له أن ينشئ مذهبا بحيث أن يتمكن الغرب من المسلمين. طيب كيف يتمكنوا؟ بنشر عقائد تنهي روح الإسلام، تنهي الإيمان. فهو يعلم على أن عقائد ابن تيمية هذه تذهب بالإيمان، فجاء وجدد عقائد ابن تيمية. ابن تيمية أصلا وقع في وحل الكرامية، نطق بمذهب الكرامية وهو منسوب لأهل السنة ابن تيمية. محمد بن عبد الوهاب جاء وجدد مذهب الكرامية الذي نشره من؟ ابن تيمية. لماذا؟ لأن ابن تيمية كان منسوب لأهل السنة. لو كان ابن تيمية ما جدد عقائد الكرامية، شوفوا، لما استطاع محمد بن عبد الوهاب أن ينشر عقائد الكرامية، لأن الكرامية عند المسلمين وعند أهل السنة عقيدة كافرة، وأن هذه الجماعة كافرة مثل الجهمية. لكن طالما أن الذي جددها واحد منسوب لأهل السنة حنبلي، ابن تيمية وابن القيم الجوزية وما بعدهم الذي جاءوا بعدهم بعدين، ابن عبد الهادي هذا وابن أبي العز وغير هؤلاء منسوبين لأهل السنة حنابلة. فجاء وجدد عقائد الكرامية من خلال هؤلاء المنسوبين لأهل السنة حتى يستطيع نشر هذه العقيدة الكفرية الشركية في أوساط المسلمين.
لأنها عقيدة يقول بها جماعة منسوبين لأهل السنة. وهذا الذي يا أحباب، وهذا الذي أقوله دائما في كل فيديو، سأظل أقول لعوام المسلمين: احذروا هناك في تراجم العلماء، والله حتى شيوخ للإسلام، ما هكذا مذكورين أنه شيخ للإسلام، ومذكور أنه الحافظ الإمام الشيخ المحدث، هكذا في تراجم الإمام الذهبي يقول في بعض تراجم هؤلاء، ابن حجر العسقلاني، يذكرون الشيخ الإمام الحافظ وهو منسوب لأهل السنة، ويقولون بعد كرامي، وفيه عقيدة كرامية، وفيه عقيدة الخوارج، أو يميل إلى يعني مقدوح في العقيدة. ولذلك لا تنخدعوا ببعض الرموز الذين ينشرونه خوارج السلفية الوهابية. محمد بن شمس الدين، هذا الضال المنحرف الوهابي الخارجي الداعشي، ينشر لنا على أنه أقوال السلف. حينما أحد سأله عن في الفيديو السابق الذي تكلمت عليه، سأله من فين نأخذ ديننا، قال له من الكتاب والسنة بفهم السلف. وبعدين أعطى له أسماء لكتب ولأشخاص قال لك من السلف، وهم من المشبهة ومن المقسمة الذين وقعوا في التشبيه والتقسيم. يعني ما استطاع أن يأتي بأقوال الصحابة، ما فيش من أقوال الصحابة ما تؤيد عقيدة السلفية الوهابية أبدا. لكن تعال إلى أهل السنة والجماعة، هل لديكم من أقوال الصحابة؟ حتى لا هي ضعيفة، حتى لو هي ضعيفة، بعض الخوارج السلفية يقول لك هي ضعيف، هات من أقوال الصحابة. المهم أنه منشور عن الصحابة أنه يقول أن الله ينزل بذاته، أن الله في السماء بذاته. لكن تعال لأهل السنة، ورد عن الصحابة عندهم عن الإمام علي وعن سيدنا أبو بكر الصديق. سيدنا أبو بكر الصديق ورد عنه أنه قال: والبحث عن ذاته، في كلمة ما استطيع ذكرها الآن، مدري إيش، وإدراك، والبحث عن ذاته كفر وإشراك. والبحث عن ذاته كفر وإشراك. شوف، هذه عقيدة تؤيد مذهب أهل السنة الأشاعرة والماتريدية والسادة الصوفية. سيدنا الإمام علي بن أبي طالب، وهو أحد الخلفاء وباب مدينة علم النبي صلى الله عليه وسلم، والذي لا يستطيع أحد أن يقدح به، هو باب مدينة علم النبي صلى الله عليه وسلم. والصحابة كانوا يعودون إليه في كثير من الفتاوى الدينية العقائدية وحتى الفقهية، لأنه إمام عالم اشتهر بالعلم، أفضل من بقية الصحابة كامل من حيث العلم، وعلم رباني كان في سيدنا الإمام علي. ماذا يقول سيدنا الإمام علي؟ يقول رضي الله تعالى عنه: خلق الله العرش إجلالا لقدرته ولم يجعله مكانا لذاته. تصور هذه الأقوال تؤيد مذهب أهل السنة والجماعة. يأتي يقول لك ضعيف، حتى ولو ضعيفة ذكرها علماء أهل السنة في كتبهم. في واحد منهم حينما ذكروا هذه العبارات ما ذكروها ليقدحوا بها، ذكروها تأييدا لعقيدة أهل السنة. يعني من هنا تستطيع أن تفحم خوارج السلفية الوهابية. يقول لك هذه العبارة غير صحيحة، هذه العبارة فين سندها؟ يا أخي، اللي ذكرها جمهور أهل السنة والجماعة، اللي ذكرها كثير من علماء أهل السنة والجماعة، وما قدحوا بها كما تقدح أنت بها، وما طلبوا حتى إسنادها كما أنت تطلب إسنادها اليوم. لكن أنت تريد من القدح بها حتى تبرر لعقيدة التشبيه والتجسيم مذهب الكرامية. نحن نقول لكم يا خوارج السلفية: ائتونا حتى بأقوال الصحابة التي تؤيدكم ولو كانت ضعيفة. نتابع. ها؟ مما علق بها من البدع والخرافات والجهالات. البدع والخرافات ايش؟ كلها سنن: التبرك، التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم وبالأولياء والصالحين، الاستغاثة بالنبي صلى الله عليه وسلم وبالأولياء والصالحين، كلها سنن نبوية، سنن سلفية، يعني من أتباع السلف، سنن صحابية فعلها الصحابة وفعلها خيار التابعين وخيار تابع التابعين ومن بعدهم إلى يومنا هذا: التبرك والتوسل والاستغاثة وهلم جرا. كل هذه السنن جعلها خوارج السلفية الوهابية خرافات، بدع، وهم المبتدعة وهم أصحاب الخرافات. تصوروا أنهم هم المبتدعة، هم أصحاب البدع الحقيقية في العقيدة وفي الفقه وحتى في السلوك.